السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للشروط المطلوبة للم شمل عائلي بالولايات المتحدة الأمريكية، نؤكد بأنه لم الشمل يشمل الفئات المعروفة درجة أولى ودرجة ثانية. نؤكد هناك الأزواج والأبناء والوالدين والإخوة، كل هذه الفئات هي محسوبة على درجة أولى ودرجة ثانية. يحق لكل من هؤلاء أي من العائلة أن يقوموا بلم شمل بعضهم البعض. بمعنى آخر، ممكن للزوج أن يقوم بلم شمل زوجته والعكس صحيح، وممكن للوالدين لم شمل أبنائهم والعكس صحيح، أي ممكن للأبناء أن يقوموا بلم شمل الوالدين. وهذا القانون يسري على كل الأطراف العائلية، سواء درجة أولى ودرجة ثانية. ونؤكد بأنه الولايات المتحدة الأمريكية تخول للمهاجرين الذين هم مقيمون إقامة دائمة جرين كارد بلم شمل عائلتهم، ولكن هذا محدد في لم شمل الأزواج والأبناء الذين أعمارهم فوق أو تحت من 21 سنة، ونؤكد غير متزوجين. أما المهاجرين الذين قد تحصلوا على الجنسية ما بعد الجرين كارد، فيخول لهم قانون الهجرة الأمريكي أن يقوموا بلم شمل الأطراف جميعهم بدون استثناء، سواء أزواج، أبناء، متزوجين أو غير متزوجين، فوق أو تحت 21 سنة، هذا لا يمنع. وكذلك ممكن لم شمل الوالدين والإخوة. هذا هو الفارق بين المهاجرين من حيث الفئة المقربة التي ممكن أن يقوموا بلم شملهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء عن طريق جرين كارد أو عن طريق الجنسية الأمريكية. وأؤكد بأن كل الفئات المذكورة من العائلة المقربة درجة أولى ودرجة ثانية، أكيد إجراءات لم الشمل التي تخص كل فئة تختلف من حيث المدة المنتظرة. فهناك فئات تأخذ مدة منتظرة قصيرة كدراسة ومعالجة لملفاتها إلى الحصول على الفيزا، وهناك فئات أخرى قد تأخذ مدة طويلة كدراسة ومعالجة لملفاتها إلى أن نحصل على الفيزا. ونؤكد بأن إجراءات لم الشمل أغلبيتها تنجح، ويتحصل الشخص المراد لم شمله إلى أمريكا على الفيزا بدون مشكل. والقليل من الفئات التي ممكن أن ترفض لها الفيزا هي قليلة، وهذا له أسبابه. ونؤكد بأن طلب لم شمل عائلي يمر ويتم بالولايات المتحدة الأمريكية، أي يجب على المهاجر أن يقدم الطلب داخل أمريكا، وهناك مرحلة أولى لدى مركز الهجرة والمواطنة، وهذه المرحلة هي التي يدرس فيها الملف كمرحلة مبدئية، وهي التي تصدر عن طريقها ممكن الموافقة عن الطلب، وممكن أنه قد نتوصل أو الإجابة نجدها مرفوضة للملف الذي قدمناه للوهلة الأولى لدى مركز الهجرة والمواطنة USS. ثم ما بعد هذه المرحلة الأولى ينتقل الملف إلى المرحلة الثانية، وهي لدى National Visa Center Embassy. هذه المرحلة تعتبر مهمة، وهي التي تستقبل الملف بعد الموافقة عليه في المرحلة الأولى التي وضحناها لكم قبل قليل، أي لدى مركز الهجرة والمواطنة. وأكيد عمل National Visa Center Embassy أي المرحلة الثانية
هو دراسة ومعالجة للملف بشكل نهائي، لأنه هذه المرحلة تتبعها مرحلة أخيرة وهي خارج الولايات المتحدة الأمريكية، ونؤكد على السفارة الأمريكية أو القنصلية الأمريكية. إذا مراحل لم الشمل العائلي تمر بمرحلتان مهمتان بالولايات المتحدة لدى دوائر الهجرة، وهنا نؤكد على مصالح الهجرة المعروفة والتي يقدم فيها ملفات لم شمل الهجرة والمتعلقة بلم شمل عائلي. ثم عندما تتم الإجراءات المتعلقة بالملف بسلام تأتي مرحلة فاصلة وحاسمة، وهي إرسال الملف من الولايات المتحدة الأمريكية إلى السفارة أو القنصلية الأمريكية لأجل استقبال المعنيين بملفاتهم الجاهزة للمقابلة أكيد. ونؤكد ممكن للمهاجر الذي يريد التقديم لعائلته بأمريكا أن يقدم الملف لوحده في حالة أنه يعرف كيف يقدم على الإجراءات، هذا ليس بالمشكل. وفي حالة ليس لديه المعرفة عن كيفية تقديم طلب معاملة لم شمل عائلي لأهله، فممكن أنه يقدم عن طريق محامي هجرة، وهذا ليس بالمشكل، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا. كذلك نقطة مهمة نريد أن نوضحها لكم بالنسبة للجرين كارد، تختلف عن الجنسية الأمريكية من حيث الأفراد من العائلة التي ممكن أننا نقوم بلم شملهم عن طريق الجرين كارد أو عن طريق الجنسية الأمريكية. هذا أكيد. نؤكد من جديد بالنسبة للجرين كارد والجنسية الأمريكية تختلفان من حيث التقديم على طلب لم شمل عائلي إلى أمريكا. نقطة كذلك مهمة، يجب على المهاجر أن تتوفر فيه المؤهلات والشروط المطلوبة المهمة التي من دونها لا يمكن للمهاجر أن يقوم بلم شمل العائلة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أولا نبدأ، ضروري أن نجد مع المهاجر الإقامة الدائمة والتي تعنى بالجرين كارد، أو مثلا معه الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية. ثانيا ضروري أن نجد بأن المهاجر يتوفر على الدعم الكافي للم شمل عائلته. وأكيد هناك اختلاف سنجده بين المهاجرين من حيث الظروف والوضع المادي. أكيد هنا نؤكد على الكفيل الداعم، يجب أن تتوفر فيه الشروط المطلوبة. ثالثا ضروري ومؤكد إثبات كل ما هو مهم متعلق بصلة القرابة بين المهاجر الذي هو بالولايات المتحدة وأقربائه المراد لم شملهم إلى أمريكا، أي الذين هم خارج أمريكا. وهذا الإثبات يشمل أكيد وثائق تطلب من المهاجر، وكذلك وثائق تطلب من القريب الذي هو خارج الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد كذلك ضروري أن نجد المهاجر في كامل الجاهزية للم شمل عائلته المقربة، سواء درجة أولى ودرجة ثانية. وعندما نؤكد على الجاهزية نقصد هنا يجب على المهاجر أن نجده في صحة جيدة، أي بدون أنه يعاني من أيها خلل مرضي غير مقبول، وليس أيها مرض ممكن أن يمنع المهاجر من تقديم طلب لم شمل عائلته، بل هناك أمراض محسوبة كالإعاقة مثلا أو أمراض مزمنة. ونفس الشيء يجب أن نجد الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة سليم صحيا. وهناك نقطة مهمة متعلقة بالسجل العدلي أو الجنائي، يجب أن نجده خالي من أي خروقات قانونية سواء في أمريكا أو خارج أمريكا. كذلك نقطة مهمة، لازم أن نجد المهاجر لديه دخل سنوي يكفي، ويجب أن نجده يفي بالغرض. وممكن في بعض الحالات بعض المهاجرين أن يستعينوا بكفيل سبونسر، وهذا قد نجده في بعض الحالات فقط، لأنه أغلبية المهاجرون يقدمون لعائلاتهم بدون الاستعانة بسبونسر أي الكفيل، هذا للتأكيد. إذن ضروري ومؤكد من الشروط والمؤهلات لازم أنها تتوفر في المهاجر إذا أراد
التقديم لعائلته للم شملها بالولايات المتحدة الأمريكية. فإن توفرت يعني الشروط مكتملة فآنذاك ممكن التقديم على لم الشمل. وأكيد كلما توفرت الشروط والمؤهلات فيكم كمهاجرين فنجاح الحصول على الفيزا بالنسبة للقريب فهي 100%، أي أنها مضمونة له الحصول على الفيزا. وأدعوكم إن شاء الله لمتابعة برامج عبر القناة. سبق لي أنني وضحت فيها نقاط مهمة عن إجراءات لم الشمل العائلي، وسوف تستفيد أكثر وأكثر، لأنني أتوصل بالعديد من الأسئلة متعلقة بلم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية، مما جعلني أنني أقوم بتنزيل برنامج اليوم، أكيد تلبية لمطالبكم، وكذلك لكي أقوم بتبيان كل ما هو مهم عن لم شمل عائلي شامل بالكامل، أكيد بالمختصر. أما عن الإجراءات والمراحل والخطوات فكلها موجودة عبر برامج في القناة، ممكن لكم العودة إليها لكي تستفيدوا أكثر وأكثر. هناك لم شمل الأزواج وضحت نقاط مهمة عنه، لم شمل الأبناء سواء فوق أو تحت من 21 سنة وضحت نقاط مهمة، لم شمل الوالدين ولم شمل الإخوة، هذا كله موجود عبر القناة، ممكن أن تقوموا بالعودة إليه لكي إن شاء الله تعرفوا ما لكم وما عليكم وما هو المطلوب منكم. ونتمنى للجميع التوفيق، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعاليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.